أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كالذين ينقلب عليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبه فسوف لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء عليكم
حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتم ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا ورب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل عليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد رسول الله وما أحد يجعلكم ولكن رسول الله وختم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. अपना साथ रुके पार पढ़ो اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والغلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع العمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين
راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد تمامی احباب اول آخر درود شریف ایک دفعہ سورت فاتحہ شریف 3 دفعہ سورت اخلاص شریف پڑھ کے قاری صاحب بسم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الہ العالمین۔ ختم پاک پڑھا گیا جملہ کلام دوستانے سورہ واقعہ شریف 11 مرتبہ، سورہ فاتحہ شریف 11 مرتبہ، جملہ کلام قرآن پاک 15 مرتبہ، سورہ یاسین 35 مرتبہ، سورہ ملک 28 مرتبہ، سورۃ رحمان 22 مرتبہ، اور جڑے دوست نال لے کے آئے جملہ کلام پاک کا ثواب، محفل پاک کا ثواب، اس کی انتظاموں ان سلام دا ثواب، نقل قرآن دا ثواب، نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پاک بارگاہ وچ ہدیتاً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً محبتاً پیش کرنے قبول فرما۔ یا رب ذوالجلال، نبی پاک علیہ السلام دے والدین کریمین طیبین طاہرین، تمام صحابہ کرام، ازواج مطہرات، اہل بیت، اہل سلام، 12 امام، 1,40,000 کم و بیش انبیاء کرام علیہم السلام، تمام بزرگان دین، نقشبندیہ، سوربندیہ، چشتیہ، وسیعہ، قلندریہ، قادریہ، فریدیہ، تمام عالم، حافظ، قاری، غوث، قطب، ابدال، اللہ کریم تمام دیا پاک بارگاہ مدد وچ پیش کرنے قبول فرما۔ یا رب العالمین، تمام مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات، حاضرین دے عزیز و اقارب اس پنڈ وچوں جتنے بھی مسلمان حضرت آدم علیہ السلام کو لے کے ہن تک جا چکے نے، تمام دیا روحاں نوں ایصال کرنے قبول فرما۔ خصوصاً بالخصوص کے سارے ختم شریف، ساری پاک کلام، انتظام و انصرام دا ثواب، خصوص بالخصوص پیارے آقا کریم علیہ السلام دی واللیل زلفاں کے صدقے اللہ کریم
مرحوم مغفور بھائی محمد ذیشان یا اللہ اس دنوں پیش کرنے قبول فرما آمین اللہ کریم مرحوم دے صغیرہ کبیرہ گناہاں کو معاف فرما آمین مرحوم قبر دے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان اور معرفت نصیب فرما آمین یا اللہ قبر کو جنت باغاں دے وچوں ایک باغ بنا یا اللہ قبر کو جنت باغاں دے وچوں ایک باغ بنا اللہ کریم کروٹ جنت عطا فرما یا اللہ قیامت والے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا دامن شفاعت نصیب فرما یا اللہ نواحقین کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما اس بہت بڑے صدمے کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ انسان ہوتے ناتے دنیا کے رہتے ہوئے کوئی بھی غلطی ہو گئی ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جوڑیاں دا واسطہ اللہ اس کو معاف فرما کے جنت الفردوس میں مقام علیین عطا فرما یا اللہ گناہوں کو درگزر فرما جو زندگی اندر نیکیاں کیتیاں نے مولا انہاں کو اپنی بارگاہ وچ قبول فرما سب دا آنا جانا گھل بیٹھنا اپنی بارگاہ وچ قبول فرما کے مرحوم بھائی واسطے یا اللہ ذریعہ نجات بنا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار الہی بحق بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ گر دعوت مرد کنی ورقبول منو دست دامانی آل رسول دعا ہم گناہگاروں کی کر لے قبول یا اللہ سی پھر دعا کرنے ہیں ساڑھے اٹھے وقتہ نے لاج رکھ دے اللہ کریم مرحوم دی کامل بخشی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ منور عرشہ وزیر قاسم رزقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین